بالوحدة الشعب والإنسان والحب والإخاء، الانتصار للمظلوم والثورة على الظالم. فالوحدة ليست إلا عدالة. إننا اليوم نحتفل بعيد لم الشمل، عيد التآخي بين شمال البلاد وجنوبه، عيد قرار الشعب وإقراره بوحدة القلوب. شهد لها رسولنا الكريم بأنها أصحاب ألين قلوب وأرق أفئدة، فرضتها أهوائه ورغباته، وهو يتعامل مع القضية الجنوبية. القضية الجنوبية يا سادة قضية شعب أرهقه طيش الظالم وتهميش لشعب كامل من قبل عصابات فرضت عليه الوصاية منذ 50 عاما، وما زالت تصدر عبثها في الاستحواذ والعبث والإقصاء. وختاما، لنعمق أواصر الوحدة والتوحد بتعميق انتمائنا اليمني، ولتتكاتف الجهود لإيجاد العدالة الإنسانية المرجوة، ونحاول جاهدين المساهمة في بناء المعالم وملامح الدولة اليمنية. وحدتنا قوة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، إنها لمناسبة عظيمة أن يجتمع هذا الجمع المبارك في الذكرى 23 لإعادة تحقيق الوحدة اليمنية في 22 من مايو عام 1990. دمتم ودام الوطن بخير وأمن واستقرار، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.